إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي المشاهدين. إذا مرحبا بكم في فيديو جديد ديال يعني هضرة دروس وتمارين. إذا هضرة دروس وتمارين تحييكم من جديد. إذا السنة الأولى بكالوريا هي واحد السنة اللي بغات الجدية وبغات شوية ديال الخدمة، يعني في الجهوية، غير في الجهوية بعدا. وفي الدورة يعني تكون غير خصك تجيب، يعني إلا غير جبتي 10 ديال الكرا مزيانة ليك وتجيب 10 ديالك، ومن بعد في الجهوي تكون شويه بازي مزيان. بالنسبه يعني في الجهوي يعني كنقولوا انه صعيب بطبيعه الحال، ما غاديش نقولوا انه صعيب، وانما غير تراجع غادي يكون شويه ديال تكون شويه ديال الجديه، ويكون شويه ديال تكون شويه غير تراجع شويه وتمشي دوز الامتحان ديال كل داكشي. غادي تلقى داكشي غادي يكون بسيط عليك، وغادي تلقى صعيب عليك الى اخره. الاغلبيه ديال الناس هم يعني التلامذه، يعني اللي ما كيخليهمش باش يجيبوا مثلا المعدل هو ماده اللغه الفرنسيه. هذه ماده اللغه الفرنسيه هي وحده من المواد كذلك اللي كتكون في في الامتحان الجهوي، وكتبغي يعني بغات شويه، وكاين اللي غومون بغات شويه ديال المراجعه وبغات شويه ديال الجديه والمثابره. وحنا ان شاء الله هذه القناه ديالنا ان شاء الله بحول الله غادي ترجع معكم جميع الدروس اللي كاينين في يعني ديال لا لونغ. وكذلك غادي نحاولوا نوليو في، يعني غادي نحاولوا نكونوا ان شاء الله امامكم بجديه ان شاء الله، ونحاولوا كذلك نديروا واحد لي غوزومي والشرح ديال يعني لي غوزومي والشرح ديال لا بواط اميغفي تما كوندامني، ثم كذلك يعني لونتيكون كما كنقولوا. وكذلك غادي نشرحوا لي ديغنيير جور ان شاء الله بحول الله بكل بساطه ان شاء الله بجديه. كذلك ما ننساش غادي ان شاء الله الفيديو المقبل ان شاء الله غادي نخصصو بالفرنسيه. كذلك غادي نحاول ندير لكم اول درس في هذه القناه ديالو، هو يعني لقاو فيه تاس بزاف. المشكل هو لا فراز سامبل الى فراز كومبلكس. الهدف يعني بطبيعه الحال هو يعني الدرس، يعني الدرس ديال الاخير ولا في اواخر الدوره الاولى. وانما علاش درتو ان شاء الله غير نبدا به، وان شاء الله بالنسبه للدروس الاخرين اللي دايزين في الاوائل ان شاء الله غادي نديرو ديال لينونسياسيون التونديريسين كلشي هادشي راه غادي نديرو ان شاء الله بحول الله بشرح بسيط جدا. ولكن لا تنسى اذا كتشجعونا بالاشتراك كذلك، وتضغط على داك الجرس باش يوصلك الجديد. اذا كنتي مهتم بالمراجعه ومهتم بانك تجيب 18 ديالك في الفرنسيه ان شاء الله غادي تتبعونا ان شاء الله بيكون غير خير ان شاء الله بحول الله. وان شاء الله بحول الله بيكون غير خير. في هذا الفيديو غادي نخصصو اذا هذا الجزء هو الجزء الاول بارتي 1. يعني بارتي 1 هو الجزء الاول لا فراز سامبل، غادي نخصوها غير لا فراز سامبل. في الفيديو الجديد ان شاء الله هو الجزء الثاني غادي نخصوه لا فراز كومبلكس. هذا فراز كومبلكس جبت لكم واحد الطريقه اللي هي بسيطه جدا، بسيطه الى جد البساطه باش تشدوها باش تكونوا مزيانين. اذا ما تنساوش الاشتراك وضغط على داك الجرس ولايك للفيديو باش توصلك اي جديد. الا بغيتي مزيان سيدي غادي نجيو لا فراز سامبل لا فراز كومبلكس. اش قلنا لكم اننا غادي نختموا دابا غير في لا فراز سامبل. لا فراز دابا اليوم غادي نخدموا في لا فراز سامبل. يعني لا فراز سامبل هادي فاش غادي نخدموا اليوم ان شاء الله. مزيان. دابا هاد لا فراز سامبل اش قلنا؟ يعني لا فراز سامبل ما هي بالعربيه؟ اولا نفهموها بالعربيه عاد باش نشرحوا لكم. لا فراز سامبل بالعربيه هي الجمله البسيطه، هي الجمله البسيطه هذه الجمله البسيطه غادي الجمله البسيطه مثلا بحال اللي قلتي مثلا دخل احمد الى المدرسه بالعربيه هذه، ولا نقول لكم واحد القضيه دخل الاستاذ الى ماذا؟ الى القسم الى اخره. اذا هذه هي الجمله البسيطه. نمشيو لي زيكزامبل. هادو اكزامبل باش نفهموا مزيان اشنا هي الجمله البسيطه. اذا سمير غوغارد لا تيفي، يعني سمير كلكم كتعرفوا ان سمير هو السوجي ياك؟ سوجي هو السوجي. نعم سوجي يا اما يكون لي برونبل
بيرسونيل او بيان يكون بالاسماء، يعني بلي نوم: محمد، سمير، ابراهيم، اسماعيل، خديجه، رشيده، كلثوم، عيشه، الى اخره. ولا انا مزيان سيدي. اذا كاين هنا السوجي. سمير كتعرفوا انه هو السوجي. اذا كذلك وهذا غوغارد هو واحد الفعل. احسنتم. اذا سمير غوغارد ما معنى؟ يعني شاهد، يشاهد. مزيان. يعني غوغارد لا تيفي، شاهد. سمير يشاهد تلفاز، يعني غوغارد ماذا؟ لا تيفي. مزيان. غوغارد لا تيفي، هذا اللي كيهمنا. فيغ هادو اللي كيهمنا. مزيان. سمير غوغارد لا تيفي، راكم عرفتوها، يعني التلفاز. اذا هادو اللي كيهمونا. مزيان. هاد الفرق اللي كيهمنا. فيغ كاع السوجي ما كيهمناش، وانما غادي نتحاول. اذا لو ليفر اي سور لا طابل. لو ليفر راكم عرفتوه، يعني كذلك السوجي بالاختصار. ثم فين هو الفعل؟ هو هذا لو فيرب être. Le verbe être au présent de l'indicatif. مزيان. Le verbe être de l'indicatif. إذا verbe. مزيان. جينا سيدي لعند إبراهيم. إذا الكتاب فوق الطاولة هذا. Le livre sur la table. إبراهيم va à l'école. إبراهيم دائما كنعرفوا أنه سوجي. هاد السوجي، هاد إبراهيم وهاد لو ليفر وسمير، شوف كيمثلو مزيان. كيمثلو il. Le troisième personnel de singulier. مزيان. sujet. هذا السوجي. إبراهيم va à l'école. va هو le verbe. هاد va le verbe aller au présent de l'indicatif. كذلك le verbe aller au présent de l'indicatif. ثم هناك كذلك سمير est content، يعني سمير سعيد. مزيان. يعني انا الاحساس والحال. ماشي. سمير هو دائما كنقول انه هو السوجي، ثم اي هو لو فيرب بحال هذا، يعني لو فيرب être au présent de l'indicatif الى اخره. ثم هنا كاين بزاف في لابوط اميري. اذا سيدي محمد يبلور. سيدي محمد هو سوجي اي وكذلك قلنا فيرب. بلور راكم كيهمناش. مزيان. بالنسبه لهذه يعني لي غومارك ديالكم، يعني كما كتعرفوا ان كاين سوجي فيرب سوجي فيرب سوجي فيرب سوجي فيرب. اذا هنا اللي كيبان انه هذا واحد الفعل في الجمله. هذه الجمله كامله فيها غير واحد الفعل هو هذا، ياك؟ ثم كذلك هنا واحد الفعل اي لو فيرب اتر، ياك؟ ثم هذا كذلك واحد الفعل. شوف هذا واحد الفعل. مزيان. اي واحد الفعل، يعني واحد الفيرب. اون سول فيرب واحد الفعل. اذا ما كاينينش مثلا جوج ديال الافعال، دو فيرب بيان تخوا فيرب الى اخره، يعني كاين ان سول فيرب. اذا ان سول فيرب هي اللي كتسمى لا فراز سامبل، الجمله البسيطه. نشرح لكم بالعربي. هي الجمله التي تحتوي على فعل واحد مصرف. يعني هي الجملة التي تحتوي على فعل واحد مصرف فقط. عطاوك اسيدي في الامتحان واحد الجملة ولا الجملتين، قال لك اسيدي دير يا اما لا فراز سامبل وبيان لا فراز كومبلكس. اش غادي دير؟ غادي تشوف، غادي تمشي هذيك الجملة، غادي تشوف الافعال هما الاولين. هنا كنركزوا بالافعال في لا فراز سامبل، هنا كنركزوا في الافعال في لا فراز سامبل. كذلك في لا فراز كومبلكس هنا كنركزوا في الافعال. مزيان. اذا قال لك اسيدي واش هذه مثلا لا فراز كومبلكس وبيان لا فراز سامبل. سير انت يا سيدي لو فيرب، سير يا سيدي تبع
شوف لو فيرب واش كاين واحد واش كاين جوج شحال كاينين الا كاينين واحد ديريكتومون غادي تقول لي لا فراز سامبل الجمله البسيطه. اذا هذه هي كنتمنىكم تفهموا الجمله سامبل لا فراز سامبل هي الجمله التي تحتوي على واحد الفعل واحد ماشي جوج واحد الفعل يعني واحد فيرب. الناس كاملين اللي كاع اللي مسطي في الفرنسيه راه غادي يفهموا هذا الشيء. لا فراز سامبل هي واحد الجمله البسيطه اللي ماذا اللي كتتكون او تحتوي على فعل واحد فقط واحد الفعل. واش فهمتوا؟ كنتمنى تفهموا مزيان. دابا بالفرنسيه يعني لو جو روتيان كنقولوا الاستنتاج ديال لا فراز سامبل une phrase qui contient un seul verbe conjugué سواء داكشي ديال الكونجيغيزون سواء conjugué au passé ou bien au présent ou bien l'imparfait ou bien انا كنشوف الفعل. واش كاين الفعل يعني انني كاين واحد الفعل يعني نقول لا فراز سامبل كنشوف في الجمله ما كنش في هذه لو ليفر اي سور لا طابل فين هو الفعل لو ليفر ماشي فعل هذا اي هذا واحد الفعل. واش تبعوا شي حاجه الا تبعوا واحد الفعل اذا هذا الفعل كونجيغي او باسي كومبوزي. اذا كنشوف واش كاين هذا واحد الفعل مثلا باش نفهموا محمد a demandé مثلا a demandé le livre مثلا. محمد a demandé هذه حيتاش هذه اللي كتكلف الاغلبيه ديالكم. اسمعوا مزيان دابا محمد هو السوجي هو هذا يعني السوجي وهذا ياك إلا مشينا لو فيرب افوار اش غادي نلقاو مثلا il a ياك il a يعني جي tu as il a جي tu as il a اذا كاين هاد اذا وكتشوف انت الناس عرفتي اغلبيه كتشوف هاد لو فيرب افوار او بريزون وكنشوف هذا الفعل اللي موراه كيقول لك اودي هذه هي لا فراز كومبلكس. وهذا من اخطا الشائعه اللي في هذه الجمله البساطه في هذا الضغط البسيط كتلوح فيه ديك النقاط اللي كاينين. انتبه معايا محمد demandé شوف هاد demandé هو لو فيرب دو بروميير غروب demandé هو هذا demandé ياك هذا البروميير غروب. إلا حولناه هاد demandé إلا حولناه الباسي كومبوزي إلا كونجيغيناه الباسي كومبوزي اش غادي يعطي لينا مثلا j'ai demandé au accent j'ai demandé tu as demandé دابا مزيان الله عليكم il a demandé هذا راه ماشي جوج الافعال الله عليكم هاد واحد الفعل هذا دوموندي واحد ولكن غير كونجيغيناه و باسي كومبوزي. اذا خاصكم تفهموا يعني ان هذا كيتسمى لوكسيليير. راه كنت قارينه من الابتدائي هذا كيتسمى اوكسيليير يا اما اذا صرفنا اي فعل او باسي كومبوزي لا بدا يكون اوكسيليير اذا بالاختصار اوكسيليير بلس فيرب كونجيغي. اذا بالنسبه للاغلبيه ديال البروميير كوب كينتهيو بو اكسون
ou bien اي لي فيرب دو دوزيام جروب الى اخره. اذا هنا لوكسيليير يا اما يكون ديال اتر اتر او بيان افوار. نقول لكم واحد القضيه، الا شفتوا نقول لكم واحد القضيه، الا شفتوا مثلا لو فيرب اتر تبعو واحد الفعل او بيان لو فيرب افوار تبعو واحد الفعل كونجيغي حتى هو مكونجيغي ماشي لانفينيتي، عرفوا باللي انه راه مكونجيغي او باسي كومبوزي، يعني هذاك واحد الفعل. اذا هذه دابا هي واحد الفعل، واحد الفعل ان سول فيرب، هذا واحد الفعل دوموندي باش فهمتوا الله يجزيكم بخير. واحد الفعل. الا شفتوا مثلا الا شفتوا لوكسيليير اتر واحد مثلا لو فيرب افوار او بيان اتر كونجيغي او باسي كومبو عفوا او بريزون دو لانديكاتيف. اذا لو فيرب يعني فيرب être ou bien avoir, bien avoir, le verbe être bien avoir, hein, زائد verbe conjugué عرفوا باللي انه هذا au passé composé composé. واش عرفتوا الله يجزيكم بخير؟ عرفوا بانه هو واحد الفعل. لو فيرب être ou bien avoir plus راه ماشي جوج الافعال هادو، راه هذا الفعل ماشي جوج الافعال، هذا الفعل تحول يعني تصرف في لو باسي كومبوزي. واش فهمنا الله يجزيكم بخير؟ نتمنوا تفهموا. عندكم تغلطوا راه هذه بزاف راه كيكون فيها مشاكل. المهم الا فهمتي مزيان، الا فهمتي هذه الجمله مزيان، ما فهمتيهاش ديروا في التعليق ان شاء الله غادي نحاولوا نفهموها اكثر. نعم مزيان. اذا دابا قلنا نديرو هذاك ديال يعني لو جو روتيان. نعم. اذا بالفرنسيه لا فراز سامبل، لا فراز سامبل est une phrase qui contient un seul verbe conjugué. إذن la phrase simple الله يجزيكم بخير est une phrase qui contient un seul verbe conjugué. إذا الجملة البسيطة هي الجملة التي تحتوي على فعل واحد مصرف، فعل واحد مصرف الله يجزيك بخير، واحد الفعل. عندكم تغلطوا في هادو، راه بزاف ديال الناس كيغلطوا غير في هاد لاكومباسي كومبوزي، كيقول لك راه جوج الافعال. لا، راه هادو ماشي جوج ديال الافعال، وانما واحد الفعل مصرف او باسي كومبوزي الله يجزيكم بخير. الا شفتوا واحد اوكسيليير اتر بيان افوار زائد واحد الفيرب مكونجيغي، اذا عرفوا بانه ماشي لانفينيتيف، عرفوا بانه راه يعني او باسي كومبوزي. مزيان. إذا كي كونتيان ان سول فيرب هي الجملة التي تحتوي على فعل واحد مصرف. صافي الله يجزيكم بخير. إذا هذه هي ديال الجزء ديال لا فراز سامبل. إذا هذا بارتي 1 إن شاء الله. بارتي 2 ان شاء الله بحول الله. غادي نكملوا في لافراز كومبلكس. هاد لافراز كومبلكس راه قلت لكم واحد الطريقه، بزاف ديال الناس كيقول لك اسيدي راه لافراز كومبلكس راه صعيبه، راه هادي راه ما صعيب والو، والله ما صعيب والو، وانما راه جبت لكم واحد بعض الطرق باش نشرح بهم هاد الدروس ديال يعني الدروس ديال الفرنسيه ديال اولى بكالوريا. ان شاء الله ما يكون غير الخير. اذا ما تنساوش الاشتراك ولايك الفيديو وبارطاجيه مع اصحابك ان شاء الله. الا عندكم شي حاجه راه كاين التعليق لتحت، وكتبوا لي الملاحظات ديالكم والتعليق ديالكم، واش فهمتوا واش ما فهمتوش. ان شاء الله في لي شابيتر غادي نرجع معكم من الدوره الاولى. بالنسبه للمادة الاجتماعيات غادي نجيب لكم المصطلحات اللي كاين في الاطار المرجعي، داكشي اللي خصكم تعرفوه في المادة الاجتماعيات
التربيه الاسلاميه كذلك ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش غادي ان شاء الله تحفظوا سوره يوسف ان شاء الله بحول الله. وكنتمنى تفهموا مزيان هذا الدرس، راه بسيط يعني شي حاجه بسيطه. وان شاء الله ما تنسوش الاشتراك والضغط على الجرس باش يوصلك اي جديد. وشكرا، تحيه لكم. قبل ما نمشي، اذا دائما كنقول في الفيديوهات اللي كندير ان دعاءكم هو مصيرنا، دعاءكم بالخير وهو مصيرنا. جزاكم الله خيرا. مرحبا بكم في دروس قناة إدارة دروس وتمارين، اللي هي واحد القناة جديدة. يلا أول فيديو للسنة الأولى بكالوريا وهذا، وكنتمنى اللي عندكم شي حاجة أخرى نديروها بالنسبة للمواد الجهوية فقط. وشكرا، حياكم الله.